واخا. دونك شوفوا ليكزيرسيس 4. اكزيرسيس 4 سامبل. اش يقول لك؟ نعمروا واحد طابلو لي دوني ونرتبوه ونافيشيوه، نرتبوه اوردر كرواسون يعني من الصغير للكبير. طابلو ديال لي زونتي نشدوه نعمروه ونتخيوه ونافيشيوه. دونك هادشي كامل غنديروه في فونكسيون يعني نسميوها تخيي. واخا. دونك نبداو بعدا نديرو ليسونسيال هو نكريو طابلو ونكريو الفونكسيون ديالنا. هاد الفونكسيون ما غاترتورني حتى حاجه حيت غتافيشي لي اوتوماتيكمون، ما محتاجش اللي كل دوني نخدم عليها. دونك غتكون فويد نسميوها تخيي. واخا. شنو نعطيهم بارامتر؟ نعطيو حتى حاجه. واخا. دونك نجيو نفتحو اللامه ديالنا ونبداو. دونك اول حاجه عاوتاني نفس الخدمه غنعاودو نقولوا ليه عطيني لاطاي ديال الطابلو، وحنا باش نربحو شويه الوقت نفترضوا بان نديكلاريو الطابلو ديالنا سميتو داي، نعطيو لاطاي 5. واخا. ونديكلاريو واحد الفاريابل اي اللي غيخلينا باش نباركوليو الطابلو. دونك غنبداو دابا باش نديرو الغومبليساج ديال الطابلو. دونك ديما غومبليساج طابلو فور i égale à 0 i inférieur من la taille اللي هي 5 i plus plus. واخا. دونك اش غنديرو؟ نبداو نقولوا ليه عطينا لي دوني برنت اف دي le pourcentage دي égal نزيد واحد égal هنا فيرغول i point virgule entrée scan f باش يقرا الريزولطا pourcentage d virgule and commercial d de i. اوكي. دونك هذا هو الغومبليساج ديال الطابلو ديالي. دونك دابا اش بقى ليا قبل ما ندير لافيشاج خصني نتريي الطابلو ديالي. متفقين؟ دونك باش نتريي الطابلو ديالي شنو هي تريي؟ هي رتب. دونك نرتب الطابلو ديالي من الصغير للكبير. ناخذ مثلا هاد الطابلو، ناخذ هاد الطابلو هذا فيه هاد لي فالور. حنا هاد الطابلو فيه 5 ديال لي كاز دونك لاطاي ديالو 5. فيه هاد لي فالور هادو غنرتبوه من الكبير، ما بلاتي نشوفو انا اش قالوا لنا من الصغير للكبير كرواسون من الصغير للكبير. دونك شنو غنديرو؟ نكومباريو هذا مع هذا. الصغير غنجيبو هنا، عاوتاني نكومباري هذا مع هذا. الصغير غنجيبو هنا، نكومباري عاوتاني هذا مع هذا. الصغير نجيبو هنا ونكومباري على فان هذا مع هذا. واخا. دونك اشاك فوا تنكومباري هذا معهم كاملين اللي صغير تنجيبو هنا. دونك ديما هاد لا بوزيسيون هادي اللي هاد تي دو 0 تتبقى فيكس، تنكومباريها مع تي دو 1 مع تي دو 2 مع تي دو 3 مع تي 4. واخا. واخا. دونك عندي الاي غتبدا من هاد البوزيسيون اللي هي 0 وغنبقى غادي حتى لهاد لا بوزيسيون. واخا. اللي هي اي موان 2 اولا ان موان 2 حيت لاطاي افترضنا لاطاي ديالي هي 5 يعني حتى ل 3 حيت هادي هي 3. هادي 0 1 2 3. واخا. هذاك اللي غنكومباري معاه غنسميه جي بحيث انا ديما غنبقى نقارن هذا مع هذا. دونك الاي مع الجي. الجي شنو هو؟ غيبدا من هنا من هاد لا بوزيسيون اللي شنو هي اي حيت اي تبدا من هنا هي اي بلس 1 هي هادي. وقتاش غيحبس هو؟ حتى لافان. حيت فواحد علاش ما وصلناش الاي حتى لافان؟ حيت الا وصلت الاي لهنا مع ملي نكومباريها مع هذا، بينما الا خليت الاي وصلت حتى لهنا ملي نجيو نكومباريها مع ملي نكومباريها ما كاين حتى شي واحد هنا بقى. واخا. دونك اش نديرو؟ تنبداو الاي غنكومباريها مع كاع الجيات. دونك الاي الاولى غنكومباريها مع هاد الجي
الا كانت صغيره منها هذه غنجيبها هنا، عاوتاني غتولي عندي هاد الاي بقات فيها نفس واحد الفالور، غنكومباريها مع الجي الاخرى وحنا غادي واخا. دونك هنا تلاحظوا بان عندي دو كونتور، الكونتور الاول هو اي اللي غيبدا من زيرو حتى هاد البوزيسيون، وعندي جي غيبدا من هاد لا بوزيسيون اللي هي اي بلس 1 حتى لا فان واخا. دونك باش نديرو عندي دو بوكل فور اخوكم. دونك غنحتاجو لواحد الفاريابل جي، نديرو جي هنا واخا، ونكوبي هادي باش منعاودش نكتبها نروحو الوقت، كونترول في كونترول في، وعاد نبدل هنا اي قلنا غتبدا من زيرو حتى لين ما تمشيش حتى ل 5 بينما حتى ل 4 انفيريور ستريكتومون من 4 هي قلنا غتوصل ل 3، قلنا خاصها توصل ل 3 دونك هي انفيريور ستريكتومون من 4. وهذا غيبدا من جي، منين غيبدا جي قلنا غيبدا من اي بلس 1، من اي بلس 1 حتى لين حتى لجي انفيريور ستريكتومون اسمح لي من 5 واخا. دونك شنو غنديرو هنا، نفتحو اللامه وغنبدا. دونك باش نحول هاد لا فالور من هنا لهنا، دونك قبل ما نحول خصني نتيستي بعدا واش هذا صغير من هذا اولا العكس، واش هذا صغير من هذا. الا كان هذا صغير من هذا غنجيب هذا هنا وهذا هنا، الا كان العكس راه ما ندير حتى حاجه، دونك ما كاين ما نكتب واخا. دونك كنقول ليه هنا if الا كان الا كان t شنو نكتب ليا هنا، الا كان t ديال جي الا كان انفيريور من t ديال اي واخا. اش غيدير قلنا الا كان t دو جي انفيريور من t دو اي، علاش ما تسدش هذا t دو اي واخا ستور قوس. دونك شي قلنا اش غيدير الا كان تي دو اي صغير من تي دو جي شنو خاصو يدير، هادي هنا واحد الطريبه واخا. شنو خاصو يدير، خاصو يحول، بمعنى الا كان هذا صغير من هذا دونك اش خاصو يدير، خاصو يجيب هذا لهنا وهذا يجيبو لهنا، هذه تسمى بيرميتاسيون. دونك باش نجيب هذا لهنا وهذا لهنا خصني نكري فاريابل اخر. دونك داكشي اللي غنديرو غنديكلاري واحد الفاريابل انت سي، وغنقول ليه سي غياخد هاد تي دو جي واخا بوان فيرغول، يدو هاد ليسباس هذا. ودابا ولا عندي تي دو جي خاوي غيعطيه هادشي اللي في تي دو اي كنترول في، ومن هكا غنحط تي دو اي تي دو اي غنحط فيه الفالور اللي عندي في سي واخا. هادي هي لا بيرميتاسيون. دونك هنا نشوفو غير اللامات، هادي هي هادي ديالها هادي هي ديال الفور وهادي هي ديال الاف. دونك صافي انا ساليت البوكل ديالي، هذا هو البوكل ديال التخياج واخا. دونك شبقى ليا لافيشاج باش نافيشي نفس لا بوكل، كونترول سي كونترول في. دونك اوتوماتيكمون برانت اف شنو نافيشي، افيشي كونترول سي كونترول في. هكا ياك بقى عندنا هادي لا فونكسيون ديالنا تنشوفو هادي. دونك بقى لها زايده هادي لا فونكسيون ديالنا. دابا اش بقى خصني ندير لها لابيل. الفونكسيون ديالي سميتها تخيي، كونترول سي كونترول في ونفتح القوس ونسدو بوان فيرغول. دونك صافي كرييت الفونكسيون ديالي تيستيتها. دابا شنو بقى ليا، بقى لينا غا اننا نتيستيوها وصافي.
واخا. دونك نكومبيليو هادشي مزيان ونجيو نتيستيو. غنحاولو نعطيو ارقام وهزار ومربجين شويه باش من نجيو نرتبو يطلعو مرتبين. دونك يعطيني 0 2 5 7 8 0 2 5 7 8. دونك هادشي اللي مطلوب منا. هذا بالنسبه لهاد ليكزارسيس هذا واخا. دونك خصنا نشوفو دابا بقات لنا اكزارسيس واحد هو اللي غادي نحاولو نشوفو دابا. دونك دابا حنا في ليكزارسيس 5. اكزارسيس 5 شنو هو لا صوم اللي ولفتو درتو ديك المره ديال غنقول ليه مثلا واحد العدد ان هو غيدير لي مثلا 5 هو غيدير لي لا صوم من 1 حتى ل 5 يعني 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5. غير هاد المره ما غنديروهاش بديك لا بوكل اللي فتو درتوها. دابا غنديروها بواحد الحاجه سميتها فونكسيون ريكيرسيف. شنو هي فونكسيون ريكيرسيف؟ هي الفونكسيون اللي تتعيط على راسها واخا. دونك اول حاجه غنبداو بشويه بشويه نكريو فونكسيون ديالنا اللي غنسميوها صوم. دونك هاد الفونكسيون هادي غترجع ليا واحد الرقم. دونك نقولو التيب ديالو انت والفونكسيون سميتها صوم وغنعطيوها واحد الفالور اللي هي انت نسميوها ان انت ان ياك صوم واخا مزيان. دونك حنا شنو غنديرو؟ هاد الفونكسيون هادي خاصها تبقى تغوت على راسها. دونك الا كتبت لكم هادي قلنا روتور شنو غتريتورني ليا هاد الفونكسيون روتور ان ياك زائد صوم نغوت عليها نفسها ولكن ديال من هاد المره ديال ان موان 1 ان موان 1 بوين فيرغول. هنا اش نقول ليه؟ نفترض بان ان عطيتها 3 يعني بغيت ندير لا صوم حتى 3 يعني 1 زائد 2 زائد 3 هي 6 واخا. دونك ان هي 3 اش نقول ليه هنا اش غيدير؟ غيريتورني ليا شنو هي ريتورني 3 اللي هي ان زائد شنو غنمشي نغوت عاوتاني الفونكسيون ولكن هاد المره شنو نعطيها في بارامتر 3 ناقص 1 هي 2. دونك غيجي عاوتاني غيحط هنا غتولي عندي ان هي 3 زائد الان جديده هي 2 زائد صوم ديال 2 ناقص 1 اللي هي 1 غيمشي يغوت على الفونكسيون غتولي هي ان هي 3 زائد 2 زائد 1 ولكن وقتاش غيحبس؟ خصو يحبس ملي توصل هذه 0. دونك انا اش غنقول ليه؟ خصني نزيد ليه غير واحد التيست هنا نقول ليه if الا كانت هاد الان ايكال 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 ا0 شنو غيدير؟ الا كانت ايكال 0 غيريتورني ليا 0. شنو مشى قوس return 0 بوين فيرغول صافي. وهنا اش بقى ليا ما ندير؟ غنقول ليه غا اونطري برانتف برانتف اونطري ان ياك اونطري ان هو لو نومبر اللي غنحسب من 1 حتى ليه صافي. واش غنافيشي في الاخر؟ غنافيشي هاد الريزولطا يعني برانت اف عاوتاني صافي ندير ليه برانت اف ديريكتومون برانت اف بلاتي سمحوا لي خصني نديكلاري الفاريابل بعدا ونقراه. دونك نديكلاريو هاد الفاريابل ديالي انت ان بوين فيرغول ياك. نجيو لهنا نديرو سكان اف فتح القوس ونعطيوه بورسونتاج دي ياك فيرغول اند كوميرسيال ان ياك سميناه ان اوكي بوين فيرغول ومن بعد نافيشي برانت اف شنو هاد الفالور اللي غنافيشي كي غتكون اونتشي ياك فيرغول شنو هي لا فونكسيون ديالي سميتها صوم ديالاش ديال هاد العدد اللي هو ان بوين فيرغول. دونك اون فا اكزيكوتي واخا في اكزرسيس 5 مزيان كومبيلي نقول لي اونطري ان. دونك الا عطيتو 4 شنو هي 4 هي 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 1 زائد 2 هي 3 زائد 3 اخرى هي 6 زائد 4 هي 10. دونك كنعطيه هنايا 4 هو خاصو يافيشي ليا 10
صافي دونك سي كوريكت مزيانه. دونك هاد الفونكسيون ريكورسيف ها هي شوفوها، حاولوا تكومبيليوها كيما قلت لكم بورقه وستيلو كيما مولفين تنديرو في السبوره. غتكتب تاخذ اكزومبل ان وتعاود تيكزيكوتي بحال منك لراسك ودابزو معاها. بلا ما فهمتوهاش كتبوا لي في كومونتير ونعاودو نشوفو نشرحوها ولا ناخذو شي اكزومبل اخر ولا شي حاجه واخا. يلا هذا هو نهايه هاد ليكزارسيس هذا، حتى مره اخرى الحصه الجايه ونصيفط لكم دي زيكزارسيس جداد. يلا بون كوراج. المهم قبل ما نمشي، هاد لي زيكزارسيس كاملين حاولوا تابليكيهم، حاولوا تبراتيكيهم، واي واحد ابليكا شي حاجه لقى شي مشكل ولا شي حاجه يصيفط لي في ميساج، انا هكا كاع لي بروبليم ديالكم غنشدهم وفي الاخر غندير لكم شي فيديو ولا شي حاجه اللي غنجاوب على كاع ديك لي بروبليم اللي لقيتو واخا. يلا بون كوراج.